صدقا صدقا ماني قادرة قاوم أكتر من هيك، ضروري دوق. بسم الله. طبختنا صارت مستوية أحبائي، ما شاء الله، الله يبارك. صدقا حابة فرجيكم المرق كيف متسبك، شايفين؟ وما بحكي لكم عن الريحة، الريحة خيال، لفت البيت، نزلت لتحت صارت عراس الحارة. لا عن جد شي بشهي، وهالوصفة ريحتها وطعمتها أكتر من رائع. سلمون يا ماما، زبطت لي ال stand. هلا الناس حتسالني ليش حاطه المصفيه تحت الجاط. انا لسه ما غسلتهم احبائي، بس حبيت صور لكم اياها هيك، وراح نبلش الفيديو هلا. ويلا على الغسيل. غسلتهم وحفرتهم. بدي احكي شغله بالنسبة للباذنجان احبائي، انا ما لقيت كل الباذنجان صغير بهذا الحجم مثل ما انا بدي اياه. صراحة لقيت بعض الحبات هيك كبار. بقسم الباذنجانات الكبار نقيت اصغر شيء تقلكم انه بيمشي الحال، يعني مش ضروري نأكس على الطبخة اذا كان جاي عبالنا وما كان في باذنجان الصغير بالسوق. لقيت من هول شوي تقريبا شي كيلو، والباقيين جبتهم اكبر، حجم اكبر. شايفين؟ مش مشكلة، كمان بيمشي الحال. وفي شغله كمان بدي اقول لكم اياها بالنسبة لحفر الباذنجان، انا رح احط لكم هلا حبتين على لوحة التقطيع، شوفوا كيف. هذا الباذنجان احبائي ضروري نطريه باستخدام الشوبك تيسهل علينا الحفر بهالشكل احبائي. نكبس عليه، منمرق الشوبك عليه، يعني كأنه عم نرق عجين. برق معكم بهالشكل هيدا، شايفين؟ بهالحالة منقص الراس بالسكين ومنطلع القلب بالمقورة، ولا أحلى من هيك، ولا بمرمر ولا بيصير عليه أي شي، بوعدكم. وهلأ أحبائي تم الحفر بنجاح بدون ما نكسر ولا كوسية. واستعملوا الشوبك بحفر الباذنجان، رح يريحكن كتير، بيطريلكن إياه وبيخليكن تحفروه بثواني. وهلا بدي بلش حط طنجرتي على النار. عندي هون بالطنجره، انا تقلكن على شغله، على طول بحب اطبخ المحشي، خاصة المحشي باذنجان والكوسه، بحب اطبخه مع لحمه بعظمة، او بحط تعظيمه شوي من التعظيمه بكعب الطنجره، وبحط فوقها شقف من اللحمة، لحمه الغنم يكونوا مقطعين كبار بهذا الشكل تفرجيكم، يعني اذا كانوا موزات بيكونوا احسن واحسن. شايفين كيف انا غسلت اللحمة بالمي البارده احبائي تضل محافظة على هذا اللون الزهري. يعني اذا فيكم تحطوا مكعبات من الثلج انتوا عم بتغسلوا اللحمة حطوا، بتضل اللحمة محافظة. شايفين لونها؟ شايفين اسم الله لونها شو زهري؟ ما بخسر هاللون اذا غسلته بمي جدا باردة. هلا طبعا كل حدا له طريقته بطبخ المحشي، في ناس بتطبق الكوسة والباذنجان بعدين بتحطهم على النار، انا لا، انا بحب اعطي غلوة للحمة بعظمة او للتعظيمة مع شقف اللحم. شايفين الشقف قد اسم الله كبار. الاشياء يلي بينسلق فيها اللحمة بحب القطع يكونوا شوي كبار. بعد ما حطينا كل اللحمة رح ضيف عليهم المي، مي عادية بحرارة الغرفة. بسم الله. حطيت مي تقريبا فوق غمرتهم بشوي، وبدي اسلقهم عادي مثل لما بنسلق اللحمة بالعادي. بنطر على المي تتغلي، اذا طلعت على وشها زفر او في ناس بتسميه الريم رح شيله وحط له المطيبات. المطيبات يلي انا رح ضيفه لهيدي الوصفة هلا الورق الغار والقرفه، عودين قرفه ونص بصله. حطيتهم على العين الكبيرة تتغلي بسرعة، لانه اساسا انا ما بدي اياها تستوي 100%، يعني بدي اياها تستوي تقريبا 40 ل 50%، لانه لسه بدي اضيف عليها الكوسه والباذنجان ورح يرجعوا يستووا مع بعض. هلا تعالوا لنحضر المحشي، لنحضر خلطه المحشي وكيف بدنا نحشي. بنجي هون للحشوه. انا عندي هون اسم الله 6 كيلو كوسة وباذنجان، نقعت لهم كيلو من الرز، الرز المصري يلي حبته قصيرة، نقعته بالمي الدافيه احبائي، ما تنقعوا الرز لا بمي لا بمي باردة ولا بمي سخنة، ضروري مي دافيه حتى حبات الرز ما تتكسر معكم. وبالنسبة لكمية اللحمة اختيارية، كل كيلو رز اجمالا بده نص كيلو لحمة، بدكم تزيدوا بدكم تقللوا ما في مشكلة ابدا. وفارمي انا هون بصلتين كبار، البصل بيعطي نكهة جدا شهية للمحشي احبائي. رح اضيف لهم قدر ملعقتين من النعناع اليابس، بيعطيها نكهة ورائحة جدا شهية. ملعقة طعام من البهارات المشكلة أو السبع بهار، ربع ملعقة طعام عصفر أو كركم، ملح ملعقة طعام أنا حطيت، حطوا أنتو على حسب رغبتكم الملح. وآخر شي ملعقة طعام من رب البندورة، بيعطيها نكهة جدا رائعة. طبعا نحن رح نضيف للمرق رب البندورة، بس بقلب الحشوة لسه هيك بتعزز النكهة، بتطلع كتير طيبة. هلا صار الوقت اني اخلطهم، ما تعجنوهم عجن احبائي. لا نسيت شغلة، ثواني. شايفين انه انا ما بشتغل ورا الكاميرا شي. بدي احط لها قدر ملعقتين من زيت الزيتون لحتى يفرفد لي الرز. مش ضروري زيت زيتون، حطوا زيت عادي اذا مش متوفر زيت الزيتون. بخلي الرز هيك مدردر مثل ما بيقولوا. وبنرجع لشغلة العجن تبع الحشوة، ما بنعجنها، اوعى هيدي الحركة كتير غلط، بس هيك يعني بنحركها بأطراف أصابعنا هيك بهالطريقة هاي لحتى يندمجوا كل المواد مع بعضهم. طبعا احبائي الرز من بعد ما انا نقعته مش بس كبيت المي وجبته، لا غسلته 3 مرات. شايفين كيف هيك بروس الصبيع ما بعجنه او بعمل هيك، لا شايفين؟ اتذكرتوا هذا الحلو من الهدايا يلي اجتني من العراق؟ حيخلص. يلي ما شاف الفيديو يروح يشوفه، رح اترك لكم الرابط تبعه هون او هون بشي محل، شوفوا فيديو كتير ممتع. بنبلش بالحشي، كوسة او باذنجان ما بتفرق، ما كلياتهم فايتين على طنجرة وحدة ورح يستووا مع بعضهم بوقت واحد. رح احشيهم انا وعم بحشي، شايفين كيف عم حط اصبعتي هيك، بس حس باصبعتي بحس انه خلص تعبت لهون، يعني اصبعتي بدها تكون لهون فاضية مش لهون، 2 سنتي تقريبا او 2 سنتي ونص. هون انا بوقف وبمسك حبة الكوسة وبفرفدها هيك شوي كرمال الرز بقلبها هيك مثل ما بيقولوا يتدردر على الاستوى. في شغلة كان بدي اقولها، انه في ناس النسوان الكبار قديما بس كانوا يحفروا الكوسة، قصد هن عم يحفروها ببخشوها من هون، يعني قصد ببخشوها قال لحتى بالغلي يفوت بقلبها من المرقة وتستوي، يعني تتشرب من المرقة. أنا صراحة ما بعمل هالطريقة، ما رح أقلكم إنه أنا صح وهن غلط، لا، بس كل حدا له طريقته. قلت لكم أنا المحاشي إلها كذا طريقة وكل الطرق تؤدي إلى روما. عم بمزح، إنه كل الطرق فيها الخير والبركة بالنهاية. هلا عسيرة هالوباء اللي جاي هلا، الله يرد البلا، كانوا عم بينكتوا، بتعرفوا العالم كتير بتنكت، إنه في مثلين صاروا غير صالحين للاستعمال. أول مثل إنه اطلب العلم لو كانوا بالصين، ما بقى حدا يقولها. تاني مثل إنه كل الطرق تؤدي إلى روما، كمان ما بقى حدا يقولها. ف ما حدا تضحك تضحكوا. صراحة أنا كتير بحب المزح والضحك والجو الحلو. متذكرة أيام زمان بس كنا نعمل هالأكلة، نعمل اسم الله بالكميات، يعني تقريبا بال20 كيلو كنا نعمل المحاشي، نجتمع كلياتنا ونتحادث ونتسلى. فهلا صرنا بزمن اليوتيوب، بقعد بحكي معكم، بتحادث معكم، بمزح معكم. فاكتبوا لي تحت بالكومنتات يعني إذا عجبتكم هالنكتة ولا لا. نرجع بنقول الله يرفع البلا، هذا أهم شيء. وإن شاء الله بتصير هي كلها عبارة عن ذكريات، صحيح ذكريات سيئة، بس إن شاء الله بتصير ذكريات. أهم شيء ما حدا يتضرر. نسيت لكم انه انا حاطه الطنجره هنيك بهالطريقه هاي تا حتى اعرف صفصف فيها الكوسه، لانه اذا بتكون الطنجره جالسه كل ما بحط حبه الكوسيه بدها توقع، فهيك بخليهم مستحيل يوقعوا، هيك بصفصفهم بهالطريقه مستحيل يوقعوا. لحمتنا تقريبا صارت جاهزة تقريبا. وعلى فكرة الحشي ما بياخد كتير وقت، منه مثل الورق عنب والملفوف. حشي الكوسة والباذنجان دغري على السريع. شايفين دغري بحط اصبعتي، بس لاقي اصبعتي خلص وصلت لهون، خلص هذا هو. دردروها نتفة وبس. سبحان الله، بتحسوا حشي الباذنجان بيكون شوي صغيرة أصعب من الكوسة. الباذنجان إجمالا شغله كله أصعب من الكوسة، إن كان بالحفر أو بالحشي. فالباذنجان ما فيكم ترجوا، بس هيك بإيدكم بتجربوا تمشوا الحشوة بقلبه بهالطريقة هاي. تأحشي قدامكم حبة باذنجاني من أولها. بدي نقي حبة باذنجان صغيرة كرمال ما تاخد وقت. عن جد صدقا ما كان بالسوق أبدا إلا هالكيلو منيح اللي لقيته. ف في ناس بتحط منقارة الكوسة المنقارة وبتبلش تحشي بالمنقارة، أنا لا، بإيدي بحشي. بتاخد وقت أكتر من الكوسة، بس بالنهاية بتنحشى، يعني ما تفكروا. دغري بتنحشى. ها شو رأيكم؟ ولا أحلى من هيك؟ يعني على كتر ما الحشي سهل هيك دغري دغري بحشيهم انا وواقفه، ما بروح بقعد يعني بالصالون وبلش بحشي على مهلي، لا هيك دغري على طاولة المطبخ. انا خلصت حشي احبائي، وشايفين المي مش كتير كتيرة. يعني انا هلا بنزل المحشي بقلب الطنجرة، وعلى حسب قديش لسه بعوز مي بسخن مي وبضيف عليه. نزلت الباذنجانات وهلا رح نزل الكوسه، وعم سخن مي على جنب لانه اكيد رح عوز مي. انا هلا حطيت كل الكمية احبائي، شايفين نسبه المي منا غامرتهم على الاخر، لا ابدا، المي تحت مستوى الكوسه تقريبا ب2 سنتي. هلا شوي تاني رح ضيف عليهم رب البندوره، وشايفين هون انا كنت شايله شوي من المرق واللحمة لانه طنجرتي مش كتير كبيرة، خفت انه ما يساع، فهلا رح ارجع ردهم لانه حسيت انه لسه في مجال فيني زيدهم. رح ارجع شيل هول البجات هون حطهم فوقهم، ورح احط هلا رب البندوره. رح اضيف لها تقريبا 4 ملاعق طعام من الصلصه، بحطهم هون على المي. هلا هني لاني ضفت المي مغليه انا فدغري بيغلوا وبتتسبك عندي الصلصه كتير منيح. ما شاء الله. حبيت فرجيكم هيدي المرحلة أحبائي، حبيت فرجيكم المرق كيف تسبك. رح شيل شوي هيك بالملعقة ونزله فرجيكم. شايفين كيف صار قاطع هلا تقريبا شي 3/4 الساعة، بس طبعا الكوسة والباذنجان لسه ما استوت قشرتهم، قشرتهم بعدها شادة شوي، فمش شوي، شوي كتير، فمشان هيك رح اتركهم هلا. النار ما بخففها ابدا، هيدي ملاحظة كتير مهمة احبائي، نحن مش عم نعمل ورق عنب، الكوسة محشي والباذنجان المحشي بيفرق تماما عن الورق عنب. يعني بهال 3/4 الساعة كان النار على العالي جدا، هلا رح خلي النار على الوسط واتركها تقريبا شي ساعتين، من ساعة ونص لساعتين. طبختنا صارت مستوية أحبائي، ما شاء الله، الله يبارك. صدقا حابة فرجيكم المرق كيف متسبك، شايفين؟ وصفة جدا شهية، محبوبة من الكبار والصغار. وانتو اذا حفرتوا الكوسة والباذنجان قبل بليلة او قبل بيوم وحطيتوهم بالبراد، تاني يوم الشغل رح يكون عليكم جدا سهل. انا متاكدة هلا في كتير ناس حيكتبوا لي تحت بالكومنتات: ليلى نحن طريقتنا بنحط معها ليه او دهن الخروف. انا بعرف كتير ناس بتحط معها دهن الخروف، بس انا ما بفضل، انا بكتفي بس بالتعظيم اللي حطيتها واللحم الشقف. وما بحكي لكم عن الريحة، الريحة خيال، لفت البيت، نزلت لتحت صارت على راس الحارة، ريحتها جدا شهية. هلا رح نسكب ونشوف. لا عن جد شي بشهي، وهالوصفة ريحتها وطعمتها أكتر من رائع. سكبتهم بهالطريقة، أنا بحب أسكبهم بالبايركس من بعد ما يستووا، تقسمهم على يومين، يعني ما رح أعمل المحاشي وأتعذب على يوم واحد. وهذا المرق يلي بقي عندي بالطنجرة هلا بدي أسكبه بجاط، وبسكب على حسب الطلب. وفي شغلة أنا نسيت أقولها خلال الفيديو، إنه أنا بالعادة بحط حبتين من الفلفل الرومي بحشيهم وبحطهم معهم بالطنجرة، لسه بتطلع الريحة بتشهي أكتر وأكتر. بس عقد ما هالمنظر حلو، عقد كل ما بشوف الطنجرة وبفكر إني بدي جليها بيوجعني قلبي. صدقا حبايب قلبي وصفة أكتر من رائعة، جربوها واكتبوا لي تحت بالكومنتات، كتير حبي أعرف شو رأيكم. وبرجع بعيد وبقول أنا متأكدة إنه كل حدا له طريقته وبيفتخر فيها. يعني صدقا صدقا ماني قادرة قاوم أكتر من هيك، ضروري دوق. بسم الله. هليون عن جد هليون، يا لطيف شو طري وشو طيب. ايدي احترقت سخنة، ما بعرف اذا مبين الدخنة عليكم، بعدها سخنة، بس طعمها اكتر من رائع ما شاء الله. وهون حبايب قلبي انا رح انهي الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلبي تكونوا عم تستمتعوا بالفيديوهات اللي عم اقدمها وعم تستفادوا، اهم شي تكونوا عم تستفادوا. واذا عجبكم هالفيديو اكبسوا على زر ال like تيضوي باللون الازرق، واشتركوا بالزر الاحمر يلي باسفل الفيديو اذا لسه ما اشتركتوا تتكبر عائلتنا اكثر واكثر، وفعلوا زر الجرس تيوصلكم كل اشعار مني اول باول. وهلا حبايب قلبي انا رح قلكم bye.